ليه دايما الرجالة بتقول ان الستات نكديين او ما بيقدروش اللي هما بيعملوه؟ وليه دايما الستات بتقول ان الرجالة ما بتسمعش او ما بتحسش بالمشاعر بتاعته؟ المرة دي في الفصل التاني من كتاب الرجال من المريخ ونساء من الزهرة، الكاتب بتاعنا جون جراي هيقدم لنا رد على السؤالين دول، ورد مقنع، وهتتفاجئوا ان ازاي احنا ما كناش عارفين المعلومة دي، وايه حل الموضوع ده لكل طرف. ان شاء الله فصل هيكون جميل جدا، وان شاء الله تتبسطوا بالحلقة دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بيكم في قناة شرحولوجي، القناة اللي هنفهم فيها الافكار بشكل مختلف. خلينا نفتكر في الاول كلامنا في الفصل الاولاني ان الرجال من المريخ والنساء من الزهر. تعالوا بقى نفصص الموضوع شوية. الرجال اللي من كوكب المريخ دول او اهل المريخ دول صفاتهم ايه؟ هنلاقي ان صفاتهم ان هم ناس بتحب القوة والفاعلية والانجاز، بيحبوا يثبتوا لنفسهم ان هم قادرين يعملوا الحاجة، فبالتالي هم بيحبوا الحاجات الملموسة زي العربيات، زي أجهزة الكمبيوتر، زي الرياضة. حتى الرياضات اللي بيحبوها تلاقيهم بيحبوا المصارعة جدا، هم بيحبوا يثبتوا ان هم اقوياء. فهو عشان يحس بالرضا عن نفسه لازم يحس ان هو قوي. يعني يحس ان هو قوي، هل ان هو يضرب او يتخانق؟ لا، مش دي النقطة. يحس ان هو قوي، يحس ان هو قادر يعمل الحاجة، لما يطلب منه حاجة قادر ان هو يعملها، لما يبقى فيه مسؤولية موضوع على كاهله ان هو قادر يشيل المسؤولية دي وقادر يحققها وينجزها. فلو الستات فهمت النقطة دي عند الرجالة هيفهموا ان هي محاولة الست لتصليح الراجل، او محاولة الست انها تديله نصايح، او محاولتها انها تعدل من تصرفاته وسلوكه في طريقه لهدفه، المحاولات دي ما بترضيهوش. ليه؟ لان هو عايز يحس ان هو قادر يحقق الحاجة دي بنفسه. طب ممكن الست تقول والله انا يعني قلبي عليه او بحبه او عايز اساعده. لا، هو مش عايز كده. الكلام ده هنجيله في كوكب الزهرة. انتوا بتفكروا بالطريقة دي، بس الرجالة ما بتفكرش كده. الراجل عايز يحس ان هو قادر يعمل الحاجة بنفسه، فانت اي محاولتك لتغييره بتخليه يحس بشعور من جواه بعدم الرضا. حتى ده لو ما بينش ده في الاول، بس حاجة بتتكون جواه كده، اللي هو انا ما قدرتش اعمل الحاجة دي، ده لازم هي اللي ساعدتني عشان اعملها. فالراجل دايما عايز يحل مشاكله بنفسه. حتى الرجاله تلاقيها ما بتحكيش، والكلام ده هنتكلم عليه في الفصل الثالث والرابع، ليه الرجاله ما بتحكيش وحته الكهف والكلام ده. الفصول الجايه تكون جميله جدا ومشوقه جدا. فالراجل دايما ما بيحبش يحكي، ولو بيحكي الهدف. يعني حتى الرجاله لما يكونوا في قعده قهوه او قاعدين جروب مع بعض بيبقى اغلبها هزار، ولو راجل حكى حاجه راجل تاني بيبقى الحاجه من اتنين: يا اما الراجل ده هيساعده في سبيل تحقيق هدفه، ان هو ده مثلا انا عايز حاجة مثلا في الشرطة مثلا او حاجة في اسم، فبكلم زميل الضابط عشان يحلها لي، اللي هو انت هتكون وسيط لحل المشكلة دي. او في حالات الضرورة القصوى اللي هو الشخص ده لازم يعرف المشكلة. فهم ما عندهمش الحكي بالنسبة لهم مش غاية، الحكي بالنسبة لهم وسيلة. فانا لما بحكي عشان الحكي ده وسيلة هتوصلني لحاجة. فعشان كده ممكن يبقى في مشكلة لما الست تيجي تحكي، الراجل بيبقى فاكر ان هي برضو بتحكي علشان عايزة توصل لحاجة، يعني هي بتحكي عشان عايزة حلول. زي ما الراجل بيحكي الراجل اما ان هو هيحلله الحاجة دي، او اما ان هو هيديله حل ليه. فعشان كده لما الست بتكلم الراجل بيبقى عايز يخلص الحوار بسرعة ويديها الحل، لان هو بالنسبة له الكلام ده وسيلة وليست غاية. خلينا نروح بقى على الجنب التاني، كوكب الزهرة او الزهريات. لان الزهريات بتحب الحب في ذاته، بتحب الجمال، بتحب التواصل، بتحب العلاقات وبتقدرها جدا. فبالتالي بيحبوا الاجتماعات وبيحبوا التعاون بينهم وبيحبوا الحكاوي والرغي الكتير حتى لو بدون هدف. انه هنا بقى عكس كوكب المريخ، الكلام بالنسبة لهم غاية وليست وسيلة. يعني هو بيتكلموا لمجرد الكلام، ودي مش حاجة وحشة على فكرة. هما بيحبوا التواصل بينهم وبين بعض، وبيحبوا تبادل المشاعر بينهم وبين بعض. فالستات ما عندهمش كمان حتة ان هم يثبتوا نفسهم، فهم عادي ان هم يعبروا عن ضعفهم، اللي هو عادي انا ضعيفة، وعادي انا بعيط، وعادي انا ناقصني حاجات كتير، وتحكي عن ضعفها ده لزميلتها وزميلتها تواسيها، اللي هو معلش وحقك عليا والكلام ده. الحتة دي في الزهريات هم دي المشكلة اللي بتحصل، ان هي الست بتحكي علشان تعبر عن نفسها وتعبر عن ضعفها، فبتحس ان هي احسن. الراجل لا، الراجل ما يحبش يعبر عن ضعفه، فده عشان كده بيحصل خلاف دايما في التواصل. طيب احنا كده عرفنا ايه هي المشكلة وعرفنا ايه هي اسبابها، عايزين نعرف بقى ايه هو حل المشكلة دي. الكاتب بتاعنا جون جراي بيدينا حل المشكلة دي في شكل نصيحتين، واحدة للرجالة واحدة للستات. خلينا الاول نقول بتاعت الستات. النصيحة هي انك ببساطة تبطلي تدي نصايح، تبطلي تقولي تعديلات. الرجال عندهم كده جملة معروفة بينهم، اللي هو طول ما الحاجة شغالة سيبها في حالها،
سيب الحاجة شغالة. خلينا اقول لكم مثال توضيحي للموضوع دوت، هو الكاتب قاله في الكتاب بتاعه بس انا هقوله باسماء تانية يعني. دلوقتي محمود ومنى راكبين العربية بتاعتهم ورايحين فرح او رايحين مناسبة عائلية. فمحمود بقاله شوية عمال يلف بالعربية ويلف بالعربية، فباين ان هو نوعا ما تايه، اللي هو خلاص هو تايه فعلا. فتبدأ منى تديله تعديلات، تقول له لا طب روح الطريق الفلاني، امشي من الطريق ده، ما تمشيش كده، هو انت ليه دايما بتختار الطريق الغلط على طول؟ طب كلم احمد هناك في الفرح هيقول لنا هو المكان، يديك اللوكيشن، طب اعمل، طب سوي. فالمهم محمود بيسمع الكلام وخلاص، الموضوع بيعدي، بيكلم احمد، بيبعت له اللوكيشن، بيوصل الفرح. بس من اول ما وصلوا الفرح ومحمود قاعد مش مرتاح، حاسس ان هو لا، في حاجه غلط. ممكن ما يبقاش هو فاهم في ايه حتى، بس هو مش مرتاح. والموضوع يمشي من الفرح بسرعه ويروحوا، ومحمود مش مبسوط، ومنى مش فاهمة. هي بالنسبة لها اليوم كان ممتع جدا، والفرح كان جميل جدا، والأجواء كانت جميلة، وخرجنا سوا ورجعنا، فهي مش فاهمة في ايه. في الحقيقة ان هو محمود او الراجل عامة خلينا نقول، هو حس ان هو معرفش يعمل الحاجة لوحده، ودي مشكلة كبيرة عند الرجالة. هو حس ان هو مش كفء للحاجة دي، وحس ان هو ما قدرش يعمل الحاجة دي، حاسس ان هو ما يقدرش يعمل الحاجة دي من غير ما منى تديله النصايح، من غير ما تقول له، ما يقدرش يعمل الحاجة دي من غير ما احمد كان يبعت له اللوكيشن. يعني ممكن تكون تبان للستات حاجة عادية، بس هما الرجالة بيحسوا كده. الراجل عايز يحس ان هو قادر يعمل الحاجة لوحده، وما يحبش ان هو حد يديله نصايح، بالذات لو هو ما طلبهاش. الموضوع بيختلف لو هو طلبها. طيب خلينا نرجع كده فلاش باك للموقف من الاول. محمود ومنى هما لسه بيلفوا بالعربية، بس منى ما عدلتش حاجة. طب ممكن منى تعمل ايه؟ تبدأ تديله الدعم. وعلى فكرة الحاجة دي بيقدرها الرجالة جدا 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 جدا، ان هي تبدأ تديله دعم. تقول له طيب خير ان شاء الله هنلحق، ما تقلقش، كده كده لسه بدري على الفرح، مش مشكلة هنوصل. وتدي دعم غير مشروط. طب امتى تبدأ تدي نصيحة؟ لما الراجل يطلبها. هو مع الوقت محمود حاجة من اتنين، يا اما هيقدر يوصل للمكان وساعتها هيقدر جدا الدعم اللي اديتهوله منه طول طريقه، يا اما هو خلاص يعني يغلب حماره زي ما بيقولوا، وهيطلب من منه النصيحة، يقول انت شايفة ايه؟ طب تعرف حد موجود هناك ينصحنا؟ طب نعمل ايه عشان نروح؟ ما عندكيش معلومة؟ هنا منى تبدأ ايه يعني، تدلو بدلوها بقى، تبدأ تقول الافكار اللي عندها، تبدأ تديله النصايح. وهنا الراجل هيقدر النصايح، مش هيشوف ان هي تعديل ليه، هيشوف ان هو مساعدة ليه. لان زي ما قلنا الراجل بالنسبة له التواصل يعني وسيلة وليست غاية. هو بالنسبة له بيتواصل عشان يوصل لحل، فهو كده تواصل مع منى ومنى ادت له الحل، فهو هيقدر ان منى دي بتساعده، وهيشوفها حاجة كبيرة، او هيقدر اللي هي بتعمله ان هي بتقدر تساعده، بتقدر تدي حل. فدي النصيحة بالنسبة للستات. النصيحة التانية بالنسبة للرجالة هي انك تتعلم تسمع. يعني مش لازم دايما تقول حلول. الست مش غير الراجل، الست بالنسبة لها التواصل غاية وليست وسيلة، فهي بتتواصل لمجرد التواصل، هي مش شرط محتاجة حل. مش لازم تلبس دايما قبعة الخبير، واول ما تقولك المشكلة تبدأ انت تقولها اللي انت بتقولي دوت حله الحاجة الفلانية، او حله انك تعملي كذا. خلينا نقول مثال برضه توضيحي كان الكاتب قايله، ونجيب برضه محمود ومنى تاني. منى كانت في شغلها، او كانت في مناسبة وراجعة تعبانة مش قادرة، فبتبدأ تكلم محمود تقول له يوم الشغل النهاردة كان متعب، مديري في الشغل كان طلب مني اوردرات كتير النهاردة، كان يوم مرهق جدا عليا. فيبدأ محمود يعني بمنتهى السرعة يقول لها ما تقعدي من الشغل، انت بتشتغلي ليه اصلا؟ انت مش محتاجة الشغل. المثل ده بيتضرب عندنا كتير جدا في بيوتنا في مصر وفي بيوتنا العربية عامة، اللي هو ما تشتغليش خلاص، تسيبي الشغل، ما تخليش حد يكلمك كده. طيب هي منى بتحكي لك عشان هي فعلا تعبانة ومحتاجة حد تحكي له، محتاجة حد تتكلم معاه، محتاجة حد يواسيها. هي مش بتقول لك كده عشان تقول لها حلول. فانت ليه بتدي حلول؟ زي انها مثلا، او ممكن مثلا الست تقول انا ده انا ما كلمتش امي النهارده طول اليوم وزمانها زعلانه مني. فيبدا الراجل يرد، او محمود بقى هنا ممكن يقول ان هو يرد طب ما تتصلي بقى دلوقتي، ايه المشكله؟ انت مكبره الموضوع ليه؟ هي عارفه الحل، هي مش مستنيه منك تسمع حل، هي مستنيه ان انت تواسي مشاعرها، مستنيه ان انت تدعمها، مستنيه ان انت تديها نصايح بس بدعم. هي عايزه بس حد يسمعها، هي عايزه تتكلم معاه. زي ما قلنا التواصل بالنسبه لهم غايه. طيب بعد ما عرفنا الحل وعرفنا ان دي مشاكل، هل في قصة السيد الخبير ولجنة تحسين البيت دي عيوب؟ يعني هل الشخصيات دي في الراجل والست، او طريقة التفكير في الراجل والست، هل دي عيوب دايما، او هل دي مشاكل دايما؟ في الحقيقة لا.
لان انتوا لو فكرتوا فيها كده ممكن تفكروا في المثالين اللي ضربناهم دول على حياتكم، هتلاقيهم بيتكرروا كتير بس مش دايما بتعمل مشاكل. لا، في اوقات بيكون الموضوع عادي جدا. هو فعلا الموضوع عادي، واحنا مش بنشرح الافكار دي عشان الراجل يغير من طريقته او الست تغير من طريقتها. مش معنى كده ان الراجل يبطل ان هو يكون بيحب الانجاز وان هو بيحب ان يعمل حاجه بنفسه، او الست تبطل ان هي تحكي. لا بالعكس، احنا بنقول الكلام ده عشان نفهم طريقه تفكير بعض، ان انا كراجل افهم الست بتفكر ازاي والست تفهم الراجل بيفكر ازاي. فمع الوقت انا فاهم هي قالت كده ليه، وهي فاهمه انا قلت كده ليه، فما يحصلش بينا خلاف. هي النقطه ان زي ما قلنا، نرجع للاول، ان هو من المريخ وهي من الزهر، فهو طريقه تفكيره مختلفه وهي طريقه تفكيرها مختلفه. فلما نفهم النقطه دي نهدى على بعض شويه، ويخلي في بينا مودة ورحمة ونرحم بعض. فده كان الفصل التاني، وإن شاء الله يكون الفصل عجبكم جدا، وهو بصراحة من أمتع الفصول. الفصل التالت قصة جديدة ومشكلة جديدة، وهيكون ممتع جدا وأمتع حتى من الفصل التاني. إن شاء الله تستنوه وإن شاء الله تتبسطوا بيه. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو عشان الفصول تزيد اللايكات بتاعتها وتنتشر أكتر. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة، وإن شاء الله السلسلة دي هتعجبكم جدا. شكرا.